بابا، يعني شنو فشل كلوي؟ حبيبي، ماكو شيء ان شاء الله، لا تهتم، لا يظل بالك. المطل، خلنا اجيب لك علاجك واجي. هاي منين اجتني؟ الحمد لله والشكر على كل حال. تعبي وسهر الليالي على ابني، هاي تحاليل تطلع زينه. ها عمو، شلونك حبيبي؟ عمو، هاك هاي، اعطيها البابا يجيب لكم اكل وادعي لي حبيبي. آه، هذا علاوي الابن مريض. خطية، الله يفرح بابنه مثل ما جاي يفرح ابنه يا رب. معقولة؟ عجيب، سويت له تحاليل تقرا ما بيش، عجيب. دكتور، نظيفه؟ اي، عرفت الدكتور. شلون؟ بيني ما بين الله. مشكور دكتور.